السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة هي فكرة لطيفة جدا، أتمنى يا رب إن هي تكون لطيفة على قلوبكم وتعجبكم وتكون سهلة وبسيطة. هي فكرة ميدالية البقرة أو ميدالية البقرة. عملت معاكم على فكرة السنة اللي فاتت فكرة ميدالية بردك للبقرة، بس كانت بشكل تاني، هي كانت بتقف على 4 رجول. فكرتي السنة دي هتكون مختلفة شوية، بس شكلها بصراحة لذيذ ولطيف وحلو جدا. أنا شخصيا حباها قوي قوي قوي. هي بتقف على رجلين بس زي ما احنا شايفين، والايدين بتاعتها، وبنستخدم فيها 3 الوان. استخدمت انا، او اعوذ بالله من كلمه انا، استخدمت لونين، الاسود والابيض والبينك، طبعا البامبي للون الفم زي ما احنا شايفين. انتوا ممكن تعملوا اختلاف، ممكن تستخدموا ابيض مع اسود، ممكن تستخدموا ابيض مع بني، او كافيه مع بني، او بني مع ابيض، يعني ممكن، او كافيه مع ابيض. يعني ممكن تعملوا تشكيل في الالوان كتير وتعملوا اكتر من لون، هيكون لطيف جدا الشكل. بس طبعا انا حبيت ان احنا اعمل الماكيت الاولاني اللي طبعا بظبط بيه الباترون بتاعي. عملته ابيض في اسود، بتكون شكلها حلو جدا، يعني هو شكل البقرة الطبيعي. استخدمنا زي ما اتفقنا معاكم، او زي ما اتفقت معاكم، اللون البينك للفم. هنستخدم، مش هقول لكم نوع خيط معين. الخيوط اللي بتستخدم للعرايس ممكن تستخدمي اليس ديفا، ممتاز جدا للعرايس، وحتى في الغسيل حلو جدا. مش هقول لكم نستخدم القادسيه طبعا، لان القادسيه الوانه بتروح. البقره دي انا استخدمت فيها خيط النول الفرنساوي، وانا بستخدمه للتطبيقات بس على فكره بردك، لان هو من نوع الخيوط اللي لونها بيروح. لقيت في السوق بردك خيط جديد اللي هو قطن ايجيبت، القطن المصري. هو شكله بصراحة حلو وسمكه ممتاز، بس للأمانة أنا ما جربتهوش مع الغسيل هيكون شكله ايه، فأنا جايباه ان احنا نجرب مع بعض، وهقول لكم ان شاء الله النتيجة هتكون ايه. هنستخدم مع بعض النهاردة، هستخدم معاكم القطن المصري الجديد. هستخدم اللون البني وهستخدم اللون الأبيض. بس الأبيض دوت كان خيوط مصر البيضة، وكان خيط ممتاز جدا، بس بقالي فترة مش بلاقيه. هستخدم الماركر، او طبعا الفتله بتاعتي اللي انا بعملها ماركر، ودي اسهل حاجه عندي اللي موجوده عندك اشتغلي بيه. الفايبر، الابره اللي هنشتغل بيها هي ابره رقم 1 و4 مليمتر. عندي ابره التنظيف عشان نركب بيها او نخيط بيها الاجزاء بتاعتنا زي ما احنا شايفين. الرجل طبعا موجوده مع الجسم كله. الايدين بتتعمل لوحدها وبعد كده بنخيطها، الراس بتتعمل لوحدها وبنخيطها. هنلاقي الراس نفسها فيها الودان والقرون والعينين والبق، كل دوت بيكون بنعمل كل قطعة لوحدها، وبعد كده بخيطهم في الراس، وبعد كده بركب الراس مع الجسم والايدين. حتى كمان الشكل اللي هو الخاص بالجسم دوت اللون الاسود، هو بردك بيتعمل بشكل لوحده، وبعد كده بثبته على البقرة بتاعتي. والديل بتاعنا بردك اهو. تعالوا نقول بسم الله الرحمن الرحيم. نوع الخيط زي ما اتفقت معاكي، عندك خيط سميك اشتغلي، عندك خيط رفيع اشتغلي. ما بحددش لحد النوع يا جماعة، ولا بحدد السمك. المهم ان انتي بتشتغلي بالنوعية الموجودة عندك، المتوفرة عندك، الامكانيات والخامات اللي عندك. بس اهم حاجة وانتي بتشتغلي توفقي او تعرفي تختاري حجم الابرة المناسب لنوع الخيط اللي بتشتغلي بيه. يعني انا عندي هنا اهو. ازاي تقدري تعرفي حجم الابره المناسب للنوع اللي هتشتغلي بيه؟ بتجيبي الخيط بتاعك، بتشديه بالشكل ده، بتقفلي جزئيه من هنا، وتجيبي الابره. نجيب لكم ابره اصغر شويه، دي ابره رقم 1. بتدخليه عندك في الابره، بيكون في تجويف في الحته دي. اوريها لكم في ابره اكبر شويه اهي. الابره دي فيها تجويف اهو جوه. لو انا جيت دخلت الخيط بتاعي في التجويف ده، هلاقيه دخل، بس سن الابره خارج لبره اهو. يبقى الابره دي اكبر من الخيط دوت، مش ده الخيط اللي هيسمح ان انا اشتغل فيه الابره دي. ليه؟ لان انا لو اشتغلت بالابره الحجم دوت مع الخيط الرفيع دوت، هيديني ايه؟ شكل فراغات في الشغل بتاعي. طيب نجيب رقم 2 ونشتغل. فالخيط ده ممكن ينفع رقم 2. ليه؟ لان الخيط بتاعي دخل في رقم 2 هنا في التجويف بتاع الابره، والسن بتاعي كمان من جوه يعني مش باين، مش فيه فراغ، وفي نفس الوقت الخيط مش مغطي على سن الابره خالص، بحيث ان هو يكون اكبر منها. فاحنا الخيط ده، سمك الخيط عرفنا ازاي نشتغل بيه، ان الخيط بتاعي مال الفراغ ولا خارج بره ولا داخل جوه قوي، يكون على مقاس الفراغ بالظبط.
اتفقت النهاردة هشتغل بإبرة رقم 1.4 مليمتر. احنا قسنا طبعا رقم 2 نفعت مع الخيط ده، لكن انا هشتغل ب1.4 مليمتر اهو، بردك ينفع، بس انا قصدت ان تكون الفراغات بتاعتي اضيق شوية. اول حاجة هنبدأ نعملها هي رجلين. قلنا هنعمل اللون البني. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ شغلنا بالرجل طبعا بالاتنين ارجل، ونعمل دائرة سحرية. بسيب مسافة من الخيط ولف الخيط على صباعي بالشكل ده، صباع او 2. بعمل حرف الاكس والف صباعي الناحية التانية. باجي ادخل من تحت اللفة الاولى واسحب اللفة التانية واخرج بيها بالشكل ده. اخرج الخيط من صباعي، بس في نفس الوقت يكون الخيط بتاعي داخل من خلال الدايرة السحرية اهو، طرفين الخيط. ده الطرف القصير طبعا اللي بدأت بيه، وده الطرف المتصل بالبكرة. هرفع الطرف المتصل بالبكرة على ايدي بالشكل ده وهبدأ اشتغل. هنشتغل بغرزة الحشو. هعمل سلسلة، الف الخيط واخرج بالشكل ده. السلسلة دي هي ارتفاع غرزة الحشو بتاعتي. اول حاجة هبدأها بايه، بكام غرزة؟ هبدأها ب12 غرزة حشو. هنقول بسم الله. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8. ايدك هتكون اضيق مني على فكرة، انا بشتغل بسرعة بس عشان التصوير، لكن طبعا انت هتحاولي تضيقي الخيط، وافضل ان انت تلفي الخيط على ايديكي بالشكل دوت، بحيث ان انت ما تديش براح هنا ومتوسعيش الغرز. انا بضطر اشتغل بشكل سريع لاني انا بكون مرتبطة بوقت معين للتصوير، مش حابة ان انا اطول عليكم. كده 8 9 10 11 12. طرف الخيط القصير هشده كويس. هقفل سنتر او مركز الدايرة بتاعتي بالشكل ده. ال12 انا مش هعمل تزايد، انا هشتغل فيهم هما. هبدأ اجيب الماركر بتاعي. اول سطر هشتغله بطريقة مختلفة شوية عن بقية السطور اللي جاية. ايه هي الطريقة؟ انا عندي هنا في ضلعين للغرز. حاول اقرب شوية. الضلع الخلفي اللي هو بعيد عن وش ده اهو، والضلع الامامي اللي هو بيكون قدام وش. في السطر الاول هشتغل في الضلع الخلفي اللي هو بعيد عن وش ده اهو. بدخل في الضلع الخلفي للغرز وبشتغل الغرز بتاعتي. ادي 1. كل السطر دوت هيكون في الضلع الخلفي 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. طيب انا كده اشتغلت ايه؟ اشتغلت السطر الاول. ليه يا رندا اشتغلت السطر الاول ده كده؟ شايفين الضلع الامامي اللي انا ما اشتغلتهوش بارز عندي بره اهو بالشكل دوت. رجلي هتبدأ تاخد، هي بدأت تقوس للداخل بحيث ان هي تعمل لي شكل رجل اهو زي ما احنا شايفين، والضلع الامامي باين اهو قدام عينينا وبارز. طيب هشتغل قد ايه كمان؟ كمان سطر باللون البني، بس السطر اللي جاي هشتغله عادي في حرف الفي كامل، مش هشتغل خلاص بقى في الضلع الخلفي. احنا اتفقنا ان اول سطر بس هو اللي بشتغله في الضلع الخلفي. اول غرزة اهي حرف الفي كامل عندي على الابرة بالضلعين بتوعه، الضلع الامامي اهو والضلع الخلفي اهو حرف الفي كامل، واشتغل ال12 غرزة. ادي 1 2
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. طيب 12 انا هشتغلها بطريقة تانية، هضيف ليها شيء جديد. ايه هو الشيء الجديد؟ انا حابة ان ادخل اللون الجديد، هو اللون الابيض. لما باجي ادخل لون جديد على الشغل انا بشتغل نص الغرزة وبدخل الخيط الجديد على نص الغرزة. يعني انا دلوقتي معايا غرزة الحشو بنشتغل بيها طبعا في الشغل، البقرة بتاعتنا كلها بغرزة الحشو. معايا حلقة على الابرة، هدخل في حرف الفي، هلف الخيط واخرج، اصبح معايا حلقتين. لو هكمل بنفس اللون السطر اللي جاي هشتغل هلف الخيط واخرج من الحلقتين دول، لكن انا مش هكمل بالخيط باللون اللي هو البراون او البني، وهبدأ اضيف اللون الابيض. بجيب الخيط الجديد بتاعي، بلف حلقة بالشكل دوت، واقفلها كمان عقدة بداية اهو، بحيث ان انا لما اجي اسحبها مع الخيط الجديد هسحبها من الحلقتين، ادي 1 2. لما اجي اسحبها ما تفكش مني والشغل ما يفكش مني، مش محتاجة الماركر او العلامة بتاعتي دلوقتي، بالتالي انا كده كده اساسا معايا لون جديد وكأنه هو نفسه الماركر بتاعي. الخيوط كلها الزيادة بما فيها طبعا الخيط اللي هو طرف الخيط الابيض الجديد بحطها في ظهر حرف الفي واشتغل عليه، بس اشد ايه الخيط البني اللي انا شغالة بيه شوية علشان ما يوسعليش الفراغ عندي. بعد كده هبدأ اشتغل عادي خالص اهو 1 بس باللون الابيض. هشتغل باللون الابيض 5 سطور ب12 غرزة حشو، بشتغل خلاص في كل السطور في حرف الفي كده 2. انا دخلت اهو في حرف الفي، والثلاث خيوط اللي هي بتاعت البداية والبني اللي انا سبته والابيض البردك الطرف اللي هو بالبداية بتاعه اهو كده 3، بحطهم كلهم معايا في ظهر الابر، في ظهر حرف الفي سوري. طالما خلاص انا اتأكدت ان انا مش محتاجة البني تاني هسيب مسافة وهقطع الخيط وهبدأ اشتغل خلاص باللون الابيض. بس هكمل السطر دوت باللون الابيض، وهكمل عليه كمان 4 سطور باللون الابيض في حرف الفي بشكل طبيعي، وهعمل رجل كمان تانية وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، انا كده اشتغلت رجل اللي بدأتها معاكم واشتغلت رجل تانية كمان. طول القدم على فكرة او الرجلين انتوا ممكن تزودوه مفيش مشكلة، يعني انا عملت 5 سطور، انتوا ممكن تعملوا اكتر طبعا بالاضافة للسطرين اللي احنا اشتغلناهم البني والسطر البداية. يعني البني عندنا هنا 3 سطور، سطر البداية وطبعا اشتغلنا السطر التاني في الضلع الخلفي للغرزة، والسطر التالت في حرف الفي بشكل طبيعي اهو. وبعد كده ارتفعنا 5 سطور باللون الجديد. انا طبعا خلصت ال5 سطور بتوعي باللون الجديد. بعد ال5 سطور بعد الغرزة رقم 12 هشتغل 1 سلسلة 2 3، وبعد كده هروح للرجل التانية مكان ما انتهيت. طبعا دي اخر غرزة عندي اهي، ودي اللي بعدها هدخل واشتغل 12 غرزة حشو، دي اولهم ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بعد ما خلصت ال 12 غرزة بتوعي هيقابلني الثلاث سلاسل هشتغل فيهم ادي 1 2 3. بعد كده هرجع تاني هلاقي دي الغرزة طبعا الأخيرة بالنسبة للرجل، هنا مش هشتغل فيها تاني، انا شغالة فيها ريدي هنا هتلاقي نفسنا اشتغلنا فيها. هروح لأول غرزة ما فيهاش شغل واشتغل ال 12 اللي في القدم أو الرجل التانية كده 1 2 3 4 5 6
7 8 9 10 11 12. كده انا خلصت الراوند بتاعي، بس انا لسه ما اشتغلتش على الثلاث غرز اللي هنا، هشتغل عليهم برضك. هدخل اهو في الضلع التاني من الغرزة اللي في الاتجاه ده، ادي 1 2 3. بالشكل ده انا كده خلاص شبكت الرجلين في بعضها اهو، وهبدأ اعمل الجسم. الماركر بتاعي هبدأ احطه بقى خلاص في المكان ده، او في اي مكان انتوا حابين تحطوه، ممكن تحطوه في الجناب مفيش مشكله، المهم ان احنا نشتغل عدد الغرز اللي معانا. طيب عدد الغرز اللي معانا نراجع مع بعض عشان ما حدش يتلخبط وهو شغال. انا طبعا هنزل لكم ان شاء الله كمان الباترون الخاص بالبقره دي، بس حابه طبعا لما تيجوا تقروا الباترون تكونوا عارفين عملنا ايه. اشتغلت 12 غرزه حشو في الرجل اليمين، اشتغلت 12 غرزه حشو في الرجل الشمال. اشتغلنا لما جينا نوصل الجسم مع الرجل اشتغلت 3 سلاسل. 3 سلاسل اشتغلت عليهم مره في الجنب ده واشتغلت عليهم مره في الجنب ده، يعني الثلاث سلاسل بقوا 6 غرز. ليه بقوا 6 غرز يا رندا؟ لان انا اشتغلت 12 غرزه حشو في رجل الاولى، رجعت اشتغلت الثلاث سلاسل اشتغلت عليهم 3 حشو، بعد كده ال 12 غرزة في الرجل التانية رجعت من الاتجاه التاني على الثلاث سلاسل اشتغلت بردك 3 غرزة حشو، وبعد كده كملت الشغل بتاعي. يعني 12 و12 24 غرزة حشو، 3 من هنا و3 من الخلف معايا كده يبقى 6 غرز حشو، يبقى 12 و12 24 بالاضافة ل6 غرز حشو اصبح معايا 30 غرزة حشو في الراوند كله. هشتغل طيب احنا دلوقتي بعد ما شبكنا العدد دوت هشتغل كام سطر؟ هشتغل الاسطر بتاعتي كلها بعد ما شبكت دوت بالسطر اللي احنا اشتغلنا بيه دوت، هشتغل كمان عليه 12 سطر بغرزة الحشو بنفس العدد 30 غرزة حشو. يعني ايه؟ يعني انا بحط الماركر بتاعي زي ما احنا شايفين واشوف فين بداية الغرز بتاعتي. بداية الغرز بتاعتي اهي، وابدأ اشتغل بقى على الغرز بتاعتي بشكل طبيعي 12 سطر بعد طبعا سطر التأسيس دوت لغاية ما اخلص ايه عفوا الجسم بتاع البقرة بتاعتي. بفضل شغالة داير داير زي ما احنا شايفين، انا ما بعدش معاكم دلوقتي، العدد خلاص احنا عارفينه، انا بشتغل على كل الغرز اللي هتقابلني ال 12 دول وال 12 دول والتلاتة اللي في الوش والتلاتة اللي في الظهر، يبقوا 6 غرز. اجمالي العدد في نهاية الراوند هيكون ايه؟ 30 غرزة حشو. اهو انا بكمل معاكم بس الراوند بتاعي اهو، وهوريكم شكل الشغل بعد ما خلصنا سطرين من الشغل. حرف الفي بيكون واضح خلاص اهو، مفيش مشكلة خالص، واشتغل على كل الغرز ال30 اللي معايا. ايه هما ال30 هما ال12 وال12 والست غرز. الست غرز دول جم منين؟ الثلاث سلاسل اللي اشتغلتهم، اشتغلت عليهم مرة من الامام واشتغلت عليهم مرة من الخلف، يعني بقوا 6. اشتغلت 3 امام و3 خلف. بالشكل ده اهو وصلت لاخر غرزة بس. زي ما احنا شايفين الشكل بتاعنا اهو، بدأت الجسم بتاعنا نشتغله. هشتغل كمان انا كده اشتغلت سطرين، المفروض ان بشتغل 13 سطر ارتفاع جسم البقر. 13 سطر اشتغلت منهم سطرين، يبقى فاضل لي كام؟ فاضل لنا 11 سطر. هكمل ال 11 سطر بنفس العدد بنفس الطريقة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده، اشتغلت 12 سطر ب 30 غرزة حشو بالاضافة طبعا للسطر اللي احنا شبكنا فيه، يعني معايا 13 سطر. السطر اللي شبكت بيه الرجلين مع الجسم و12 سطر ارتفاع. بعد كده عايزة ابدأ ايه؟ اقفل الجسم بتاعي. احنا لغاية دلوقتي ماشيين بطريقة سلسة وسهلة وبسيطة جدا، ما حبيتش ان انا اعمل تعقيدات ولا اعمل تناقص من الجانبين والكلام ده كله، لا حسيت ان هي بتكون صعبة شوية على المبتدئات. انا حابة ان هي تكون حاجة لطيفة كده وسهلة وبسيطة على المبتدئات قبل طبعا المحترفات.
هنبدأ نعمل تناقص. طب احنا معانا كام غرزة؟ معانا 30 غرزة. لو حسبناها بالورقة وبالقلم علشان بعد كده اللي يجي يشتغل، لو طبعا مش بيشتغل معايا او مش بيشتغل مع اي حد، نجيب ورق بس عليها كده. هنعمل طريقة بسيطة كده ايه نعرف بيها ازاي نعمل تناقص. انا لما باجي اعمل تزايد، لو مثلا بدأت ب6 غرز حشو، علشان طبعا اتزايد في الدائرة هتزايد السطر التاني في الغرز كلها، يعني هعمل تزايد في كل الغرز. اصبح معايا 12، بشتغل على كل واحدة من ال6 مرتين. في السطر اللي بعده، وطبعا دي طريقة التزايد في الدائرة، هتراجعوها عندي برضك في فيديو من موجود في القناة، اللي هي التزايد في الدائرة. السطر اللي بعده بنتزايد تزايد في غرزة رقم 2، هيبقى معايا 18 حشو، يعني بشتغل اول واحدة بدون تزايد وتاني واحدة بشغل فيها التزايد. السطر اللي بعده هيكون معايا 24 حشو، التزايد بيكون في غرزة رقم 3. اللي بعده هيكون 30 حشو، وده طبعا الرقم اللي معايا. هيكون التزايد في غرزة رقم 4، وهو ده المقصود. انا كده معايا 30 غرزة حشو. عشان اعمل تناقص واوصل تاني للعدد اللي انا عاوزاه، انا لو عايزه اقفل طبعا برقم 6 هفضل اعمل تناقص في الغرز اللي جايه كلها لغايه ما اوصل لرقم 6. لكن انا عاوزه اوصل للتناقص رقم كام؟ ان يكون معايا 12 غرزه حشو. اذا انا اول تناقص هعمله فين؟ طالما في التزايد بنزل لتحت، لا في التناقص بطلع لفوق. انا معايا 30 غرزه حشو، التزايد في عشان اوصل ل 30 غرزه حشو كام؟ في الغرزه رقم 4. اذا بردك علشان اقل من ال30 ل24 هعمل تناقص في رقم 4. طيب ازاي التناقص في رقم 4؟ بيكون بالشكل التالي. انا طبعا عايزه احط الماركر بتاعي، بحطه طبعا قبل ما بشتغل. انا معايا دي اول غرزه، ادي 1 بشتغلها عادي، و2 بشتغلها عادي، و3 بشتغلها عادي. اذا انا وصلت لرقم 4. بشغل 4 و5 مع بعض. يعني ايه بشغل 4 و5 مع بعض؟ يعني بعمل فيهم تناقص. عندي الضلع الخلفي من الغرزة والضلع الامامي من الغرزة، هشتغل في الاتنين في الضلع الامامي من الغرزة في حرف الفي اهو. الضلع الامامي الاول غرزة، وبدخل تاني في الضلع الامامي لتاني غرزة. اصبح معايا ضلعين على الابرة، هلف الخيط واخرج منهم هما الاتنين، بقى معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم. تاني نكرر، بشتغل 3 غرز بدون تناقص، و4 و5 بشغلهم مع بعض. ادي 1 بدون تناقص، 2 بدون تناقص، 3 وهو في حرف الفي كامل بدون تناقص، 4 و5 بشغل في الضلع الامامي من الغرزة لاني بعمل فيهم تناقص. اهو الضلع الامامي الاول غرزة، والضلع الامامي لتاني غرزة. انا معايا الحلقة الاولى اهي، والحلقتين بتوع الغرزتين هلف الخيط واخرج منهم، اتبقى حلقتين الف الخيط واخرج منهم. بكمل الراوند بتاعي كله اني بشغل 3 غرز بدون تناقص، و3 و4 و5 بشغلهم مع بعض. 3 اهي، و4 و5 مع بعض لغايه ما بوصل طبعا لنهايه الراوند. هكمل وهرجع رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين انا دلوقتي في اخر غرزتين في الراوند بتاعي. دايما معلومه، انا حبيت بس اختم اخر غرزتين معاكم عشان معلومه مهمه جدا. لما تيجي تعملي تناقص او تزايد، لازم يا اما لو بتعملي تزايد اخر غرزه يكون فيها عدد زوجي من الغرز، ولو بتعملي تناقص يبقى اخر غرزتين بتشتغليهم هما اللي فيهم التناقص بالشكل ده. يعني ما ينفعش مثلا اجي الغرزتين الاخرانيين الاقيهم غرزه واحده هي ما فيهاش تناقص، لا لازم يكون في تناقص عشان العدد بتاعي يكون مظبوط. طيب احنا علشان نوصل ل 24 غرزه حشو، احنا دلوقتي معانا 24 غرزه حشو. عايزه اعمل تناقص تاني، هنوصل للي قبليه اللي فوقيها. السهم بتاعي هيرتفع لفوق اهو. طبعا اسفه على خط يا جماعه. عندي هنا 24 غرزة حشو. التزايد عشان اوصل ل 24 غرزة حشو بتزايد في رقم 3. بردك لما باجي اعمل تناقص من 30 ل 24 بتناقص في 4. انا دلوقتي عايزة اتناقص من 24 ل 18، يبقى هتناقص في الغرزة رقم 3. يبقى هشتغل غرزتين بدون تناقص. ادي 1 بسم الله، 2
و3 و4 بشغل فيهم تناقص وبشغلهم مع بعض. والراوند بتاعي كله بكرر نفس المسألة. 2 بدون تناقص، ادي 1 ودي 2، واللي بعملهم بدون تناقص بشغلهم في حرف الفي كامل. التناقص بس باخد الضلع الامامي من الغرزة والضلع الامامي من الغرزة اللي بعدها. هنا عندي الغرزتين اللي بعمل فيهم تناقص هم رقم 3 ورقم 4، والف الخيط واخرج. بقى حلقتين الف الخيط واخرج منهم، وبكمل الراوند بتاعي غرزتين بدون تناقص و3 و4 بشغلهم مع بعض. هكمل الراوند وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل دوت. خلاص انا خلصت الراوند بتاعي. في تناقص في الغرزة رقم 3 و4، بقى معايا 18 غرزة حشو. لسه عايزة اوصل ل 12 غرزة حشو. هطلع من 18 ل 12، يبقى هتناقص في الغرزة رقم 2. انا مش هتناقص تاني، يعني انا مش عايزة اوصل ل6 غرز حشو. انا لو عاوز اوصل ل6 غرز حشو بعد كده هتناقص في كل الغرز ال12، لكن انا مش عايزة اتناقص بعد كده. فدي الطريقة اللي احنا نقدر نتناقص بيها في اي شغل. بتشوفي رقم من الغرز اللي معاكي وبتحدديه، وتشوفي انت لما بتعملي تزايد في الدايرة بتوصلي للغرزة رقم كام، وعلى اساس دوت بتعملي التناقص بتسلسل بس للخلف. الراوند ده اتفقنا هنعمل التناقص بتاعنا في الغرزة رقم 2، يعني باخد 2 و3 مع بعض. هشغل دي اول واحدة، هشغل اول واحدة بدون تناقص، و2 و3 بشغلهم مع بعض. ادي 1 2، وبكمل 1 بدون تناقص و2 و3 هشغلهم مع بعض، وبكمل الراوند بتاعي كله حتى اصل الى 12 غرزة حشو بالشكل ده. رجعت لكم تاني وبالشكل ده. خلاص انا خلصت الجسم بتاع البقرة او البقرة بتاعتنا بالشكل ده. خلاص انا هقص الخيط بتاعي، اسيب بس مسافة من الخيط كافية تأمن شغلي. بعد كده هلف الخيط واخرج من الابرة، وهاجي كده من الداخل الغرزة اللي بعدها هسحب الخيط بتاعي للداخل. انا مسبتش مسافة في الخيط هنا دلوقتي علشان خاطر انا اللي انا خيط بيه، يعني انا هسيب مسافة في الراس بعد ما اخلصها خيط بيه، فهي اتجاه واحد بس بتسيبه فيه مسافة من الخيط بالشكل ده. كده خلصنا الجسم بتاع البقرة بتاعتنا. في المرحلة اللي جاية هنعمل الراس. الراس بتاعتنا زي ما احنا شايفينها حجمها بيكون اضخم شوية من حجم الجسم، بتكون شكل كده كاريكاتيري شوية، شكل لطيف. اول حاجة ببدأها في الراس هبدأ بطريقة الدائرة العادية. احنا شايفين الراس عبارة عن دايرة، هبدأها ب6 غرز حشو. انا هعمل دلوقتي بسم الله الرحمن الرحيم هنعمل دائرة سحرية. بلف الخيط على ايدي بالشكل ده وبعمل حرف الاكس، بلف ايدي الناحية التانية، بدخل من تحت اللفة الاولى اسحب اللفة التانية بالشكل ده اهو. هخرج الخيط من صباعي بس على شرط يكون طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية. الخيط القصير اهو داخل، والخيط اللي هو متصل بالبقرة داخل. هرفع الخيط المتصل بالبقرة بالشكل ده وهقفل بسلسلة، والسلسلة هي ارتفاع غرزة الحشو فمش هرتفع تاني. ناخد بالنا من طرف الخيط القصير ده ما يفلتش منك خالص، لان هو ده اللي بتشدي بيه الدائرة السحرية في النهاية تقفلي سنتر الدائرة بتاعتك. بشتغل ادي 1 2 3 4 5 6. بعد ما اشتغلت 6 غرز حشو وده الراوند رقم 1، بشد الخيط طبعا بقفل سنتر الدايرة زي ما احنا شايفين. هحط بقى الماركر بتاعي وابدأ اشتغل تزايد في كل الغرز، يعني بشتغل في الغرزة مرتين. عايزة ال6 دول يبقوا 12. ده اول حرف فيه اهو، هشتغل فيه ادي مرة بسم الله. سوا عشان ضيق شوية. دايما اول غرزة بعد في اول السطر بتكون صعبة شوية. اهو 1 وفي نفس الفراغ تاني 2، والغرزة اللي بعدها اهو في حرف الفي عادي خالص 1 تاني في نفس الفراغ 2، ودي رقم 3 1 2، ورقم 4 1 2، ورقم 5 1 2،
ورقم 6 وهي اخر واحدة عندي 1 2. نلاحظ ان طبعا اخر غرزة لازم يكون فيها عدد زوجي من الغرز. احنا طبعا اول راوند هتقولوا لي طب ما هو كده كده احنا بنشتغل في كل غرزة مرتين، هنبدأ نعمل التزايد في الراوند رقم 2. هو بالنسبة طبعا للشغل رقم 3 لكن في التزايد هو رقم 2. عفوا. التزايد في السطر اللي جاي هيكون في الغرزة رقم 2. يعني بشغل اول غرزة بدون تزايد اهي، بشغل فيها مرة واحدة، ورقم 2 هي اللي بشغل فيها مرتين، 1 وتاني في نفس الفراغ 2. وبكرر المسألة دي على مسافة الراوند بتاعي كله، يعني 6 مرات. اول غرزة بدون تزايد والغرزة التانية بشغل فيها مرتين، 1 2، وهكذا حتى نهاية السطر. 1 بدون تزايد، رقم 2 بشغل فيها مرتين، ادي 1 2 في نفس الفراغ، واحدة بدون تزايد والتانية فيها عفوا تزايد بشغل فيها مرتين. كده غرزة بدون تزايد واللي بعدها فيها تزايد، ودي 1 2 ودول اخر 2 اهم، واحدة بدون تزايد. نلاحظ ايه اخر غرزة هنلاقي فيها تزايد يعني بشغل فيها مرتين، 1 2. علشان كده انا ما اضطريتش اعد وانا بشتغل معاكم، يعني ما قلتش 1 2 3 4 وهكذا لغايه ما وصلت ايه للعدد بتاعي من الغرز. بدأنا ب6 غرز، عملت تزايد في كل الغرز بقى معايا 12، عملت تزايد في غرزه رقم 2 بقى معايا 18، ودي نفس الطريقه اللي انا قلت لكم العدد بتاعنا بيزيد بيها اهو، زي ما عملنا التناقص هي التزايد. بدأنا ب6 زودنا في كل الغرز بقوا 12، زودنا في رقم 2 بقوا 18، هنزود في رقم 3 هيبقوا 24 غرزة، هنزود في رقم 4 هيبقوا 30 غرزة، هنزود في رقم 5 تزايد في رقم 5 هيكون معايا 36 غرزة حشو. هرجع اشتغل 8 سطور ثبات ب36 غرزة حشو، وبعد كده هبدأ اعمل تناقص، هتناقص علشان اوصل ل24 غرزة، يعني تناقص لا سوري هوصل ل30 غرزة لان انا اخر حاجة عندي هنا 36. 30 غرزة يبقى تناقص في رقم 5، علشان اوصل ل24 غرزة يبقى تناقص في رقم 4. 18 تناقص في رقم 3. 12 تناقص في رقم 2، وهكذا. اللي انا كتبته دوت بالنسبة طبعا للناس اللي بتعرف تقرا الباترون، يعتبر باترون الراس بتاعة البقرة بتاعتنا. طيب احنا دلوقتي معانا كام غرزة؟ معانا 18 غرزة، اذا انا لسه عايزة اعمل تزايد. تزايد في السطر اللي جاي هيكون في رقم كام؟ التزايد في السطر اللي فات كان في رقم 2، هنزود غرزة في كل سطر، يعني التزايد في السطر ده هيكون في رقم 3. اللي فات كان في 2، هنا هيبقى في 3، واللي جاي هيبقى في 4، واللي بعده هيبقى في 5. بشتغل 1 بدون تزايد و2 كمان بدون تزايد، واتفقنا التزايد بتاعي هيكون دايما في الغرزة رقم 3. دي رقم 3 هشتغل فيها مرتين، ادي 1 2. تاني هكرر 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، 3 اللي فيها عندي التزايد هشغل فيها مرتين، ادي 1 في نفس الفراغ تاني 2، وبكرر الحكاية دي لغاية ما اوصل لنهاية الراوند. كده خلصت الراوند بتاعي وبقى معايا 24 غرزة حشو، وكان التزايد بتاعي في الغرزة رقم 3. الراوند اللي جاي هيكون التزايد في الغرزة اللي بعدها يعني رقم 4، يعني بشغل 3 غرز بدون تزايد ورقم 4 بشغل فوقيها مرتين. كده 1 2 3 و4 هشغل فوقيها مرتين. كده 1 2، وهكذا نكرر 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، 3 بدون تزايد، رقم 4 بشغل فوقيها مرتين، ادي 1 2، وبكمل لغاية ما اوصل لنهاية الراوند. في نهاية الراوند هيكون معايا 30 غرزة حشو. بالشكل دوت خلصنا الراوند بتاعنا وبقى معانا 30 غرزة حشو بالتزايد في غرزة رقم 4. السطر اللي جاي هيكون اخر سطر معايا في التزايد، وهيكون التزايد بتاعي في الغرزة رقم 5، يعني بشتغل 4 غرز بدون تزايد، والغرزة رقم 5 بشغل فيها التزايد بتاعي، يعني بشغل فيها مرتين. معلومة بس قبل ما ابدأ الراوند بتاعي دوت، عايزين تعرفوا ازاي
كم عدد غرزة بيزيد معايا في كل راوند؟ عدد الغرز اللي بيزيد معاكي في كل راوند بيتوقف على عدد غرز البداية. يعني انا هنا في الدايرة دي بدأت الدايرة بتاعتي ب6 غرز حشو، هي 6 غرز حشو، ولو تلاحظوا في كل سطر بيزيد معايا 6 غرز حشو. بدأت ب6، عملت تزايد في كل الغرز، أصبح العدد معايا 12. يعني كام غرزة زادت على 6؟ 6 كمان. طيب السطر اللي بعده عملت التزايد في الغرزة رقم 2، بقى معايا 18. كان معايا 12 وبقوا 18، يعني زاد كام غرزة؟ زاد 6. واللي بعده بقى 24، واللي بعده هيكون 30، واللي بعده 36. ده متوقف على عدد غرز البداية بتاعتي. عدد غرز البداية بتاعتي هي نفس العدد اللي بيزيد معاكي في كل راوند. دي بس كانت معلومة كده على الماشي. هنقول 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، 3 بدون تزايد، كمان 4 بدون تزايد، ورقم 5 هو اللي فيها تزايد، يعني بشغل فيها مرتين. 1 2 وهكذا. 1 2 3 4 بدون تزايد، ورقم 5 بشغل فيها مرتين. 1 في نفس الفراغ، 2. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وبعد ما خلصت التزايد بتاعي في السطر اللي فات اللي هو كنا بنشتغله ده، كان التزايد بتاعي في الغرزة رقم 5 أصبح معايا 36 غرزة حشو. ال8 أسطر اللي جايين هيكون ثبات بنفس العدد 36 غرزة حشو. معنى كده ان انا مش هعمل تزايد على اي غرزة من الغرز الموجودة عندي في ال8 سطور اللي جايين. يعني ايه يا رندا مش هعمل تزايد؟ وهشتغل ازاي؟ هشتغل على كل غرزة غرزة زيها، وبدخل في حرف الفي عادي خالص من الغرزة. عفوا، ادي 1 2 على كل غرزة غرزة زيها، 3 ما بزودش خلاص. وبعد كده بشيل الماركر في نهاية الراوند وبفضل احطه تاني واكمل الراوند اللي بعده. انا خلاص فوق كل غرزة بشغل غرزة زيها، ما بعملش تزايد خلاص. تزايد كان لغاية السطر اللي فات اللي كان عندي التزايد في الغرزة رقم 5 حتى نصل الى رقم 36 غرزة حشو. هكمل السطر دوت وكمان 7 سطور بعد منه بنفس العدد 36 غرزة حشو، وبعد كده هرجع لكم نعمل تناقص ونقفل الراس مع بعض. زي ما احنا شايفين خلصت 8 سطور ارتفاع بنفس العدد 36 غرزة حشو. عاوزة ارجع تاني ابدأ اعمل تناقص واضم الراس بتاعتي اقفلها زي ما هي مقفولة من هنا كده، بس طبعا مش مقفولة خالص. انا عايزة اوصل لرقم 12 غرزة حشو زي بالظبط الجزء اللي في الجسم عندي هنا. المرحلة دي طبعا أنا آخر غرزة تزايدت فيها في آخر سطر كانت الغرزة رقم 5. معنى كده إن التناقص بتاعي برضك هيبدأ من الغرزة رقم 5. يعني إيه؟ يعني أنا باخد 4 غرز بدون تناقص بشتغلهم في حرف الفي عادي، ورقم 5 ورقم 6 بشغلهم مع بعض في الضلع الأمامي من الغرزة. بعد ما حطينا طبعا الماركر بتاعنا، أنا بستسهل على فكرة في العرايس والدمى أو اللعب إن أنا استخدم الماركر اللي هو بيكون فتلة بس. ما بحبش استخدم ده، بيعمل لي كده مشكلة ودبكة وبيلخبطني بصراحة. 1 2 3 4 بدون تناقص. هدخل في 5 وفي 6 هعمل فيهم تناقص. بيكون التناقص بتاعي ازاي؟ ده بالنسبة للتناقص السحري. احنا طبعا شرحنا مع بعض قبل كده التناقص العادي والتناقص السحري. دلوقتي هنشتغل بالتناقص السحري، بيكون افضل في العرايس. بدخل في الضلع الامامي للغرزة الاولى والضلع الامامي للغرزة التانية اللي هعمل فيهم تناقص بالشكل ده. ممكن على فكرة اعمل تناقص في اكتر من كده، لو انا حابة مثلا اعمل في 3 او 4 غرز بدخل بنفس الطريقة في الضلع الامامي للغرز بتاعتي. لكن انا هنا التناقص عندي في غرزتين بس، والف الخيط واخرج من الحلقتين دول، بقى معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم، وهكذا 4 غرز بدون تناقص في حرف الفي كامل. 1 2 3 4 و5 و6 بشغلهم مع بعض، وبكرر المسألة دي لغاية ما اوصل لنهاية الراوند بتاعي. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلصت التناقص بتاعي في الغرزة رقم 5. السطور اللي جاية انا في السطر ده بقى معايا 30 غرزة حشو. نفتكر احنا بدأنا هنا لما كان معايا 30 غرزة حشو بدأت اعمل تناقص، نفس الطريقة اللي هعمل بيها التناقص بالاعداد اللي كانت هنا هي اللي هكمل بيها هنا. يعني انا في السطر اللي جاي هعمل تناقص في غرزة رقم 4، السطر اللي بعده هيكون تناقص في غرزة رقم 3، السطر اللي بعده هيكون في غرزة رقم 2 حتى اصل ل 12 غرزة حشو.
هكمل التناقص بتاعي لغايه ما اوصل ل 12 غرزه حشو في الراس. وطبعا بنحشي الراس بتاعتنا بالفايبر، بالقطن، ببقايا الخيوط الموجوده عندنا. المتوفر عندك استخدميه يا جماعه، دايما نستخدم المتاح وما نعقدش نفسنا. هكمل الراس بتاعتي وهرجع لكم نكمل بقيه البقره بتاعتنا مع بعض. رجعت لكم تاني بالشكل ده. خلاص انا قفلت الراس بتاعتي على 12 غرزه حشو زي ما احنا شايفين. انا لسه سايبه الخيط بتاعي. وهعمل ايه كمان؟ هسيب مسافه من الخيط تكفي لخياطة الراس والايدين وهقص. وبعد طبعا ما هقص الخيط بتاعي هسحبه بالشكل ده واخرج بيه كده بالشكل ده. انا خلاص ثبت الشغل بتاعي، سبت مسافة من الخيط. احنا كده خلصنا الجسم وخلصنا الراس اهو. دلوقتي هنعمل الايدين. الايدين زيها زي الرجلين بالظبط، هنعملها بلونين. هو البينك داخل معايا هنا ليه؟ لسه مش وقتك. امشي بقى. دلوقتي اللي هنشتغل باللون البراون البني. خلاص الابيض كمان مش عايزاه دلوقتي لسه. ده كل ده ماركه. الايدين هشتغلها ب8 غرزة حشو. الرجلين اشتغلتها ب12. الايدين هشتغلها ب8. حابين تخلوها 10 مفيش مشكلة، بس انا شايفة ان حجم الايدين مظبوط وكويس. بس طبعا لو عايزين تزودوا مش هيضر. بنفس الطريقة اللي عملت بيها البداية، دايرة سحرية بشغل فيها 8 غرزة حشو. طبعا بنعمل سلسلة نقفل بيها، وبشغل داخل الدايرة السحرية دي 8 غرزة حشو. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8. نقفل الدايرة السحرية بتاعتنا. المرة دي مش هشتغل في الضلع الخلفي من الغرزة. ليه يا رندا مش هتشتغلي في الضلع الخلفي من الغرزة؟ عايزة الايد تطلع بشكل طبيعي على طول. انا عملت كده في الرجلين عشان كنت عاوزة الرجلين تبدأ تعمل لها اطار تقدر تقف عليه بالشكل ده، لكن الايدين طبعا مش مشكلة. وهبدأ اشتغل سطرين كمان بنفس اللون البني ب8 غرزة حشو. وبعد كده هكمل. رجعت لكم تاني بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بعد ما خلصت 3 سطور باللون البني، طبعا السطر التأسيس، وبعد كده سطرين باللون البني، دخلت اللون الابيض واشتغلت 5 سطور باللون الابيض برضك بنفس العدد 8 غرزة حشو. في المرحلة دي احنا هنبدأ نعمل تناقص على كل الغرز بحيث ان احنا نرجع تاني 4 غرزة حشو. ان هي طبعا انا عايزة 4 غرزة حشو عشان تكون الايد بتاعتي من فوق مضمومة بالشكل ده. انا دلوقتي معايا 8. هعمل تناقص في كل الغرز، يعني هاخد كل 2 مع بعض. ادي 1 2 3 4. كده اكون قفلت الايد بتاعتي زي ما احنا شايفين بالشكل ده. في المرحلة دي خلاص انا هقص الخيط. انا مش هسيب مسافة من الخيط لان المسافة اللي انا سايباها في الراس بتاعة البقرة كافية ان هي تكفي كمان ان احنا نخيط الايدين معاه. بس هدخل اسحب الخيط الزيادة ده من جوه بالشكل ده. اصبحت كده الايد جاهزة معايا والراس كمان. في المرحلة دي احنا هنبدأ نعمل القرون او القرون بتاعة البقرة. انا عملت 1 وعملت كمان واحدة من الودن، وعملت كمان واحدة من الشكل اللي هو بيتركب على جسم البقرة نفسه. الجزء دوت بيكون 2 بس، يعني احنا بنعمل قرص مكون من دائرة سحرية فيه 5 غرزة حشو. بعد كده بعمل تزايد على كل الغرز بيبقوا 10 غرزة حشو. وبعد كده بشتغل اللي هي دي الجزئية دي بتبقى عاملة زي ورقة الوردة. بشتغل في واحدة فيهم مرتين اللي هي دي 2 اهي،
وواحدة فيهم بيكون 4 أو 5، وهنشوف دلوقتي هنعملهم ازاي. دلوقتي هنشتغل القرون. هي بتبقى يعني صعبة شوية لأن هي ضيقة، لكن مفيش فيها أي صعوبة طبعا في العمل. هنعمل دايرة سحرية ونرتفع سلسلة. طبعا السلسلة دي بقفل بيها الدايرة السحرية، وفي نفس الوقت هي ارتفاع غرزة الحشو، فمش هرتفع حاجة تاني. وهشغل داخل الدايرة السحرية 4 حشو. 1 2 3 4. بقفل طبعا الدايرة السحرية بتاعتي، وبشتغل على ال4 غرزة حشو. 4 غرزة حشو زيهم. انا ما حطيتش الماركر لان سهل ان انا اعد، يعني مفيش مشكلة. لمسافة 3 سطور بشتغل 3 سطور بنفس العدد، 4 غرزة حشو على 4 غرزة حشو. كده 1 2 3. بدخل في حرف الفي عادي اهو، وبحط طرف الخيط كمان اللي انا بشتغلش بيه معايا. 4. وبنفس الطريقة هكمل كمان 3 سطور وهرجع لكم. بالشكل ده خلاص خلصت ال3 سطور باللون البني ب4 غرز حشو. في المرحلة الأخيرة بقص الخيط وبشده بالشكل ده. دلوقتي هنعمل الودان، الأذن، بردك دائرة سحرية. ونقفلها بسلسلة ونشتغل بداخل الدائرة السحرية 4 حشو. 1 2 3 4. بعد كده هبدأ أعمل تزايد. هعمل تزايد بطريقة مختلفة شوية. هحط لكم بس ماركر علشان خاطر ايه يكون واضح الشغل معاكم. هشتغل أول واحدة بدون تزايد، يعني هشتغل أول غرزة عليها مرة واحدة 1، ورقم 2 هشتغل عليها تزايد، يعني هشغل فيها مرتين. كده 1 وفي نفس الفراغ تاني 2. كده فاضل لي غرزتين، يبقى اشتغل واحدة بدون تزايد والتانية هشغل فوقيها مرتين. 1 2. اصبح العدد معايا بدل ما كان معايا 4 هيكون معايا كام؟ هيكون معايا 6. 1 2 3 4 5 6. طيب السطر اللي جاي هنعمل ايه؟ هعمل بردك فيه تزايد. تزايد بنفس الطريقة، بس المرة دي هيكون العدد طبعا كل سطر بنزيد فيه بنزود عدد الغرزة اللي بنعمل فيها تزايد. يعني السطر اللي فات كنت بعمل غرزة في رقم 2، 1 بدون تزايد و2 فيها تزايد. السطر ده هعدي 1 بدون تزايد و2 كمان بدون تزايد، وفي رقم 3 هشغل فوقيها مرتين. 1 2. هكرر ده كمان مرة. 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، 3 هشغل فوقيها مرتين. بالشكل ده بيكون معايا 8 غرز حشو. هشتغل عليهم هم ال8 بدون تزايد. يعني انا عملت تزايد السطرين اللي فاتوا، السطر اللي جاي لا، هشتغل كده كل الغرز بتاعتي بدون تزايد على 8 غرز حشو. بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين. هرجع تاني اعمل تناقص. تناقص هيكون عكس التزايد. يعني بشغل اخر سطر كان فيه تزايد كان عندي في رقم 3، يعني هشغل 1 بدون تناقص و2 بدون تناقص و3 و4 هشغلهم مع بعض واعمل فيهم تناقص. تاني بكرر 1 واللي بعدها 1
واللي بعدها هشغلهم مع بعض بالشكل ده. السطر اللي جاي كمان هعمل تناقص. احنا كده رجعنا تاني ل6 غرز حشو، لازم نرجع ل4. هنشتغل واحدة بدون تناقص، والاتنين اللي بعدها بتناقص، يتبقى لي 3 غرز بنشغل واحدة فيهم بدون تناقص، والاتنين الاخرانيين او الاخرى بتناقص مع بعض. نرجع تاني لعدد 4 غرزة حشو. شوف خلاص بقى الماركر ده بتكون شكل الودن بتاعتنا بالشكل ده اهي. في المرحلة دي هنقص كمان الخيط، بس دلوقتي ايه هسيب مسافة من الخيط البني علشان ابدأ اخيط بيه الاجزاء اللي باللون البني. ما سبتش في كل الحاجات اللي عملتها بالبني لان هي انا بستكفى او بكتفي بحاجة واحدة بس. طبعا الخيوط الزيادة بنسحبها من الداخل. دايما نحاول ننظف الشغل بتاعنا اول باول. طيب كده عندنا القرون جاهزة وعندنا الودان جاهزة، والجزء دوت هنشتغله دلوقتي مع بعض. الجزء اللي احنا بنزين بيه دوت بيكون عبارة، بس قبل ما اعمله طبعا هعمل معاكم واحدة من العيون. العيون بتكون عبارة عن دائرة سحرية و5 غرزة حشو. 1 2 3 4 5، وبقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة حشو انا اشتغلتها بالشكل ده. وباجي من الخلف الخيط بتاعي ده بسحبه بس كده بالشكل ده. بتكون دي العين بتاعتي. تاني نعمل واحدة كمان، مش محتاجة بقى نفصل عشان خاطر هعمل العين هي مش هتاخد مننا ثواني. 1 2 3 4 5، ومنزلقة فوق اول غرزة. وبنخلي الطول بتاعنا مظبوط بحيث يكون سهل ايه شبك العيون. بس في المرحلة دي اخر حاجة هنعملها دلوقتي مع بعض قبل ما نشبك بقى، وكمان لسه فاضلنا البق والديل ما ننساش. هنعمل الشكل دوت او الشكل انا هعمل دلوقتي الشكل ده هنا اهو. الشكل اللي هعمله ده اللي هنا دائرة سحرية مكونة
من 5 غرزة حشو. 1 2 3 4 5. هعمل تزايد في كل الغرز، يعني هشتغل فوق كل غرزة مرتين. 1 2 ودي اول واحدة، دي رقم 2 اهي. 1 2 رقم 3 1 2 رقم 4 1 2 رقم 5 1 2. طيب دلوقتي احنا عملنا 5 غرزة حشو، ورجعنا عملنا تزايد بقى 10 غرزة حشو. ايه اللي هنعمله بعد كده عشان نخلي الشكل بالشكل ده؟ طيب هروح للغرزة اللي بعدها اهي، هشغل فيها غرزة منزلقة بالشكل ده، واللي بعدها هروح اشتغل فيها غرزة حشو، وبعد كده غرزة نصف عمود في نفس الفراغ، وبعد كده غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ اهي. نرجع تاني غرزة نصف عمود، نرجع تاني غرزة حشو، كل ده في فراغ واحد بس، واللي بعده هدخل واعمل فيه غرزة منزلقة. هرجع هنا في اللي بعدها هشتغل حشو، نصف عمود، عمود بلفة، نصف عمود تاني، حشو في نفس الفراغ، واروح للي بعدها واشغل غرزة منزلقة. طيب ده الشكل اللي انا عملته مكون من قطعتين، هو انا هكمل بنفس الطريقة لغاية ما اخلص عدد الغرز اللي موجودة قصادي، تطلع بقى 5 اضلاع، تطلع 4 اضلاع، حسب بقى ايه العدد اللي انا هشتغل عليه. هكمل بنفس الطريقة لغاية ما اخلص الوردة بتاعتي وارجع لكم نعمل بق البقرة بتاعتنا مع بعض. رجعت لكم تاني بالشكل ده، خلاص خلصت الوردة بتاعتي او الشكل اللي هو بيكون طبعا بنزين بيه البقرة. زي ما قلت لكم احنا دلوقتي عشان انا معايا دلوقتي 10 غرزة حشو، فاشتغلت عليهم 5 من اضلع الوردة او الورقات الوردة. لو حابين ان انتوا تشتغلوهم 4 ممكن تشتغلوا غرزة منزلقة على غرزتين اللي هم هيكونوا زيادة وتخليهم 4 بس، يعني دي ترجع لكم بالشكل ده. بس بقص الخيط بقى، وبسحب الخيط بتاعي بالشكل ده، وبرضك بسحبه من الداخل بالشكل دوت، وبعد كده هنفضل نثبت كل الاجزاء بتاعتنا بتاعه البقرة. طيب قبل ما نسيب اللون البني نروح نعمل ايه الديل او الزين. الديل بتاعنا بيكون دائرة سحرية، مكون من 5 غرزة حشو، ادي 1 2 3 4 5. بعد كده بعمل تزايد في كل الغرز، يعني بخليهم 10. 1 اشتغلنا فيها مرتين، في رقم 2 اهي 1 2 ورقم 3 1 2 رقم 4 1 2 رقم 5 وهي اخر غرزة عندي اهي 1 2. دي مش غرزة، دي المسافة ما بين الغرزة واللي بعدها، عشان ما تلخبطوش في العدد. ساعات بتشتغلوا فيها، انا لو اشتغلت في دي هيبقى العدد معايا بدل ما هو كده 10 هيبقى 11، وطبعا ده هيلخبطكم في الاعداد. فناخد بالنا يا جماعة دايما لو مش حاطة ماركر المسافة دي ما بتبقاش عدد. بعد كده بشتغل على 10 زيهم، ادي 1 2 3 4 5 6
7 8 9 10. هرجع تاني عايزة اضم اقفل الدايرة دي، هاخد كل 2 مع بعض تناقص في كل الغرز، ادي 1 2 علشان نبقى 5 تاني، 3 4 5. رجعت تاني للعدد 5 غرزة حشو. طيب يا رندا بعد ال5 هرتفع بقى 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. بكده نكون عملنا ديل البقرة، وبقص طبعا بسيب مسافة من الخيط وبقص وبقفل بالشكل ده. طيب كده عملنا كل الأجزاء بتاعتنا، خلاص مش محتاجين البني والأبيض. محتاجة دلوقتي اللون البينك أو البامبي. نعمل ايه؟ بق البقرة. طيب بق البقرة ازاي؟ بق البقرة بيكون دلوقتي مش دائرة سحرية بقى ده شكل بيضاوي. هسيب مسافة من الخيط وألف حلقة على الهواء بالشكل ده، هدخل داخل الحلقة دي وهلف الخيط وأخرج، بقفل عقدة بداية. بعد كده بعمل كام؟ بعمل 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. بعد ما عملت 6 سلاسل زي ما احنا شايفين، هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو ومش هشتغل فيها، هروح لرقم 2 دي واشتغل فيها 4 غرزة حشو في نفس الفراغ. ادي 1 2 3 4. اتبقى لي من ال6 كام؟ معايا دلوقتي 5 غرز، هشتغل منهم 4 عليهم 4 غرزة حشو. ادي 1 واللي بعدها 1 يبقوا 2 واللي بعدها 1 يبقوا 3 واللي جاي رقم 4 بردك هشتغل فيها واحدة حشو. اتبقى لي اخر غرزة وهي الغرزة رقم 6 في العدد، هشتغل بداخلها 4 غرزة حشو بالظبط زي ما اشتغلت في الاول الزاوية دي التانية. ادي 1 في نفس الفراغ، 2 3 4. معايا طرف الخيط طبعا بجيبه في ظهر حرف الفي اللي بشتغل فيه، هيتبقى لي 4 غرز حشو هشتغل قصادهم بالظبط 4 غرز حشو. ادي 1 2 3 4 بالشكل ده اهو. واروح لاول غرزة اهي واقفلها بغرزة منزلقة. حابين تشتغلوا بشكل حلزوني مستمر على طول مفيش مشكلة اهو بالشكل ده اهو. بداية البق بتاعتي هشتغل على نفس العدد بدون ما اعمل اي تزايد تاني، هشتغل 3 سطور. احنا معانا كام عدد دلوقتي؟ معايا 16 غرزة حشو. هرتفع سلسلة، لو هتشتغلي حلزوني مش هترتفع سلسلة. بشتغل ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. بالشكل دوت انا اشتغلت معاكم اول سطر، فاضلي كمان سطرين هكملهم بنفس الطريقة وهرجع لكم. بالشكل ده خلاص خلصنا الفم او البق بتاع البقرة. سيب بس مسافة من الخيط نخيط بيها البق بتاعنا بكل لون. هتخيطي بيه جزئية معينة سيبي فيه جزء معين عشان خاطر تخيطيه بنفس اللون. بحشيها بس شوية من الفايبر مش كتير.
يخلي لي بس ايه شكل البق كده ايه حلو. طيب في المرحلة دي انا طبعا لسه مش هركب الاجزاء، هبدأ اركب ايه القرون. بسحب طبعا الخيوط الزيادة دي. انا اتعمدت طبعا ان انا ما ثبتش الراس الاول قبل ما ايه نركب الاجزاء بتاعتها. ايه الجزء اللي احنا سايبين فيه خيط؟ طيب الودان، يعني هي اول حاجة هنبدأ ايه نشتغل. انا طبعا مش هثبت معاكم بقية الاجزاء علشان ما اطولش عليكم الفيديو، هي مجرد خياطة عادية، بس انا هوريكم انا بخيط ازاي. احنا هنيجي طبعا هنحدد المكان اللي فيه القرون ده التاني اهو، نحط الودان جنب منه. افضل طبعا ان انتوا يكون معاكم ايه دبابيس تحددوا بيها الاماكن، لو هتعرفي كده تشتغلي بدون اي تحديد مفيش مشكلة. طريقتي في الخياطة ان انا زي ما انتوا شايفين باجي هنا في حرف الشغل واثبت، باجي في طرف الغرزة واخيط فيها وارجع اخيط في الجزء التاني. هرجع تاني هنا وهي غرزة تانية واجي اثبت في الراس. طرف الغرزة اهي، الضلع اللي بيكون باين من الغرزة عندي، واروح اثبت تاني. هدخل اهو بالشكل ده اهو. كده عملنا ودن من الودان. هدخل من جوه، ادخل تاني، الغرز طبعا بتكون ضيقة. طيب دوت قرن من القرون اهو، هبدأ اخيطه بنفس الطريقة. باجي طبعا على الحروف زي ما اتفقنا، لحد طبعا ما اثبت القطعة. انا طبعا عارفة ان وقت التشبيك بياخد وقت طويل جدا، انا مش حابة اطول عليكم والله، بس في كتير منكم بيقعدوا يقولوا لي يا رندا ما بنعرفش نخيط، ما بنعرفش نشبك، لو سمحت اشبكي معانا بعض الاجزاء.
زي ما اتفقنا طبعا الطرف اللي خارج بره دوت انا بدخله معايا بإبرة الكروشيه. بكمل واشبك الشغل بتاعي. مش هطول عليكم انا كده. عفوا، شبكت القرون زي ما احنا شايفين اهو، والودان بتبقى جنبيها على طول. هشبك معاكم بس ايه كمان واحدة من العيون عشان تعرفوا لما بشبك اي جزء دائري بشبكه ازاي. بس قبل ما اشبك العيون احدد بس مكان البق بتاع البقرة. من المكان اللي انا طبعا بشتغل فيه برجع تاني ادخل من الداخل. كل شغل بيكون من الداخل، وهطلع في المكان اللي انا ايه هشبك فيه بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بدخل باجي اهو جزء البني البراون بدخل واشبكه مع الابيض. تاني هرتفع واروح لمكان تاني. عفوا، حابة تستخدمي ابرة ارفع مفيش مشكلة، اللي تريحك في الشغل. لا انا حاسة كده ان انا ايه المكان بتاع العين دي مش هو اللي انا عايزاه. فايه قبل ما اعمل العيون عشان بس ما لخبطش روحي نشيل البراون. اثبت البق، مكان البق بصراحة هو اللي بيثبت معايا المكان بتاع العيون. هلضم بس الابرة وارجع لكم. رجعت لكم. هنحط دلوقتي مكان البق بتاعنا هنا. بالشكل ده اهو. بدخل بس ايه من الجزئية دي وهاجي هنا بشد بس ايه شوية عشان تديني شكل البق بتاع البقرة. بس بقية الخيط بقى مجرد بس ايه ان انا بعمل تثبيت اخير للبق. اي طبعا بقايا للخيوط زيادة مدخلة من جوه.
بس على الاساس ده بقى نقدر نركب العيون بتاعتنا. هلضم بردك البني وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده انا ثبت الودن التانية، وكمان دخلت ثبت عين من العيون. تثبيت على الحروف خفيف زي ما احنا شايفين اهو. بالشكل ده. بعد كده بدخل اعمل رموش. وبكده عشان الفتلة بتاعتي فكت هلضمها، وهعمل ايه واحدة كمان بالشكل ده من هنا، نكون كملنا الرمش التالت. رجعت لكم تاني وخلاص خلصت العيون والرموش. وطبعا انتوا هتظبطوا الاماكن بتاعتهم اكتر، لان انا دلوقتي وقت التصوير بكون طبعا ايه محتاجه ان انا اخلص معاكم بطريقه مش طويله. انا دلوقتي هوريكم بس تثبيت الراس، وهكمل بقيه تثبيت الجسم، بقيه الاجزاء الجسم معايا مع نفسي يعني. بدخل في الضلع اللي قصادي من الغرزه دي، والضلع اللي قصادي من الناحيه التانية في الجسم اهو. باخد كل ضلع قصاد الضلع التاني واشبكهم في بعض. عندي اهو الضلع الامامي من هنا والضلع الخلفي من هنا. اتمنى تكون واضحة بس. وبفضل طبعا اشبك كل الغرز مع بعضها، كل ضلعين قصاد بعض بشبكهم مع بعض، وبكمل طبعا لغاية ما بخلص الراس بتاعتي كلها. وبعد كده بشبك الايد هنا وايد هنا، وهكمل بقى شبك الديل والجزئين دول مع بعض، وهكملها وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده خلاص ثبت كل اجزاء البقرة بتاعتنا، الديل وكمان البقع اللي هي طبعا عليها، وثبتنا بقية الراس والايدين. في المرحلة الاخيرة كل اللي انا هعمله معاكم دلوقتي بس هي العليقة البسيطة اللي فاضلة. دخلت زي ما انتم شايفين كده، وشديت بايدي جزء بسيط، وهدخل تاني اخيط في نفس المكان. حاجة بسيطة جدا، مفيش اسهل من كده. بس وبمتن كمان مرتين ثلاثة بنفس الطريقة. وفي النهاية طبعا بدخل الخيط الزيادة بتاعي من الداخل. انتوا طبعا خيطوا اكتر من مرة، انا بس مجرد بوريكم حاجة بسيطة اهي نعلق بيها. وممكن كنا نعملها بالكروشيه نفسه مفيش مشكلة، بس انا ما حبيتش اطول عليكم الوقت اكتر من كده، لان البقرة طبعا فيها شغل كتير، فيها خطوات كتيرة، فحبيت طبعا ايه ان انا اختصر حاجة بسيطة للعليا. ناخد بالنا طبعا من تنظيف كل حاجة علشان يكون شغلنا مظبوط وتمام. دي كانت البقرة بتاعتنا
بقرة عيد الأضحى المبارك. كل سنة وانتم طيبين، يا رب يعيدوا عليكم وعلينا بالخير واليمن والبركات، ويكون كل أسرنا بخير يا رب، وما يحطنا في حاجة وحشة أبدا. دي كانت الفكرة بتاعتي النهاردة، أتمنى يا رب إنها تنول إعجابكم. حبيت أعملها معاكم بدري شوية لأن البنات والسيدات اللي قالوا لي بنعمل مشروعات يا رندا من الميداليات، لو سمحت اعملي الحاجة بدري شوية عن الموسم عشان نقدر نوفر كل الكميات اللي بتطلب مننا. أتمنى يا رب الفكرة النهاردة تنول إعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.